إذا الفقرة المولية من الدرس هي الفقرة ديال صيغة أوليغ لي فورميل دوليغ ليكون تيتا عددا حقيقيا. إذا الصيغتين ديال أوليغ هما كتابة كوسينوس تيتا وسينوس تيتا بدلالة يعني الترميز الأسي ديال الأعداد العقدية. دونك عندنا كوسينوس تيتا كتساوي إكسبونسيال إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص إي تيتا على اثنان، وعندنا السينوس ديال تيتا كتساوي إكسبونسيال ديال إي تيتا ناقص إكسبونسيال ناقص إي تيتا على اثنان إي. إذن هادو هما التعريفات ديال الصيغتين، ولكن منين جاو خصنا نعرفو منين جاو بطبيعة الحال باش منبقاوش غير كنحفظو هادشي وكنطبقوه. كيفاش حصلنا على هاد الصيغتين؟ كنعرفو أن عندنا عدد عقدي زد مثلا هو عدد عقدي، كنكتبوه على الشكل الأسي ديالو اللي هو ار إكسبونسيال إي تيتا أليس كذلك؟ دونك نعتبرو أن زد عدد عقدي معياره ار وعمدته تيتا. دونك نكتبو على الشكل الأسي ار إكسبونسيال إي تيتا، وأيضا نقدرو نكتبو على الشكل المثلثي اللي هو تيكون على شكل كوسينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا. هادشي كنعرفو كاملين. طيب إلا بغينا نشوفو زد باغ، زد باغ خدينا أن الشكل المثلثي ديالو في الفقرة السابقة من الدرس بالترميز الأسي تيكون على شكل ار إكسبونسيال ناقص إي تيتا، وأيضا بالشكل الأسي بالشكل المثلثي عفوا غيكون على شكل. إذا بما أن ار غتبقى دونك إلا عوضنا هادشي هنا غتولي كوسينوس ناقص تيتا ياك، وكنعرفو أن كوسينوس ناقص تيتا هي نفسها كوسينوس تيتا، وأن سينوس ناقص تيتا هي ناقص سينوس تيتا. وهادشي اللي استعملنا بطبيعة الحال باش برهنا على أن زد بار كيساوي هادشي هذا. أوكي، إذا عندنا زد على هاد الشكل وزد بار على هاد الشكل هذا، دونك هادي المتساوية الأولى وهادي المتساوية الثانية. إلا هملنا هاد الجزئين هادو بقى لنا هاد المتساويات هادو، دونك هادي تساوي هادي وهادي كتساوي هادي. غنجمعو الأطراف ديال هاد المتساويتين طرفا مع طرف. إذا غنجمعو هاد ار إكسبونسيال تيتا مع هادي بحال غنديرو زد زائد زد بار. أوكي، زد زائد زد بار اش كيساوي؟ كيساوي ار إكسبونسيال إي تيتا زائد ار إكسبونسيال ناقص إي تيتا ياك، كتساوي إلا عملنا بأغ تولي هي أغ عامل إكسبونسيال إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص إي تيتا. وهاد الأطراف هادو اللي جمعناهم يعطيونا ار، دونك ار كوسينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا زائد ار كوسينوس تيتا ناقص إي سينوس تيتا. إلا بغينا ننشرو بطبيعة الحال غنشرو غتحصلو على ار كوسينوس تيتا زائد إي ار سينوس تيتا زائد ار كوسينوس تيتا ناقص إي ار سينوس تيتا. بطبيعة الحال كناخدو واحد هذا غادي تختزل لينا، تبقى لنا ار كوس تيتا زائد ار كوس تيتا هي اثنان ار كوس تيتا. وهذا كي يعني ان هاد التعبير هذا اللي هو ار إكسبونسيال إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص إي تيتا كيساوي لنا اثنان ار كوسينوس تيتا. نختزلو ار غنحصلو على إكسبونسيال إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص إي تيتا كتساوي اثنان كوسينوس تيتا، ومنه كوس تيتا كتساوي التعبير اللي تحدثنا عليه إي تيتا إكسبونسيال إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص إي تيتا على اثنان. ومن هنا جرت الصيغة ديال أولير اللي كنعرفوها. بالنسبة للصيغة الثانية ديال السينوس غنستعمل نفس المعطيات، وغير هاد الخطرة غادي نديرو بطبيعة الحال باش في الأول درنا الزائد باش هاد الناقص هادشي مع الناقص تختزلوهم. دابا غنديرو زد ناقص زد بار باش نتخلصو من الكوسينوس ويبقى لنا السينوس. إذا بغينا نحسبو زد ناقص زد بار فبنفس الشكل عطينا يعني ار ونتمنى ناقص، دونك اغ عامل اكسبونسيال
إي تيتا ناقص إكسبونسيال ناقص إي تيتا. في الناحية الثانية غنحصلو على ار كوسينوس تيتا زائد إي ار سينوس تيتا. خطر يكون عندنا هنا ناقص، دونك نحصلو على ناقص ار كوسينوس تيتا ناقص مع الناقص يعطينا زائد إي ار سينوس تيتا. وبالتالي غنختزلو هاد الكوسينوس مع الار، غيبقى لنا اثنان إي ار سينوس تيتا. بطبيعة الحال تختزل الار مع الار، فغنحصلو على أن إكسبونسيال إي تيتا ناقص إكسبونسيال ناقص إي تيتا تساوي لنا اثنان إي سينوس ديال تيتا. وهذا كيعطينا أن سينوس تيتا تساوي إكسبونسيال إي تيتا ناقص إكسبونسيال ناقص إي تيتا على اثنان إي. وهذا أيضا الصيغة الثانية ديال أولير اللي كنعرفوها جميع. عندنا واحد الملحوظة هنايا لهاد الصيغة ديال أولير بطبيعة الحال، اللي هي مثلا حيت عندنا الصيغة ديال أولير هي هادي. دونك مثلا بالنسبة للسينوس، سينوس تيتا كتساوي إكسبونسيال إي تيتا ناقص إكسبونسيال ناقص إي تيتا على اثنان إي. بطبيعة الحال نقدرو نطبقو على سينوس ان تيتا، فغادي نحصلو على إكسبونسيال إي ان تيتا ناقص إكسبونسيال ناقص إي ان تيتا على اثنان إي. وأيضا بالنسبة للكوسينوس نقدر نطبقو على كوسينوس ان تيتا، فغادي نحصلو على إكسبونسيال إي ان تيتا زائد إكسبونسيال ناقص إي ان تيتا على اثنان. هذه ملاحظة فقط بسيطة في هذا الإطار هذا. ونشوف واحد المثال مطلوب لنا هو نحسبو أو نبين أن كوسينوس مربع تيتا كتساوي كوسينوس اثنان تيتا زائد واحد الكل على اثنان باستعمال بطبيعة الحال الصيغ ديال أولير أو إحداهما. إذا كنعرفو أن كوسينوس ننطلقو من بطبيعة الحال بما أدنى كوسينوس غننطلقو من الكوسينوس. كوسينوس تيتا كيساوي إكسبونسيال إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص إي تيتا على اثنان لكل تيتا من ار. إذا مطلوب هو نحسبو المربع، دونك نحسبو نرفعو هادشي للمربع. كوس ديال تيتا مربع يكون هو إكسبونسيال إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص إي تيتا أس اثنان على اثنان أس اثنان اللي هي أربعة. إذا كوسينوس مربع ديال تيتا يساوي، دونك خليو واحد على أربعة هنا، نحاولو نشرو هاديك المنطبقة لها. إذا يكون عندنا إكسبونسيال إي اثنان تيتا زائد اثنان إكسبونسيال إي تيتا في إكسبونسيال ناقص إي تيتا زائد إكسبونسيال ناقص اثنان إي تيتا أو إي اثنان تيتا بحال بحال، باش تبقى نكتب فقط متناسقة نديرو إي اثنان تيتا. طيب من بعد تبقى واحد على أربعة، ونكتبو إكسبونسيال إي اثنان تيتا، نجي وحدة هادي إكسبونسيال ناقص إي اثنان تيتا زائد اثنان. بحيث كنعرفو أن إكسبونسيال أ إكسبونسيال ناقص أ هي إكسبونسيال أ ناقص أ، بحيث كنجمعوهم يعني إكسبونسيال أ ناقص أ هي صفر. إكسبونسيال جات من أن أو كيخالف صفر نقدرو نكتبوه هو، إذا هو واحد. اثنان في واحد غتبقى اثنان تساوي. هنا أيضا غادي نحاولو نطبقو الصيغة ديال أولير. الصيغة ديال أولير كتقول لنا كوسينوس تيتا تساوي إكسبونسيال إي تيتا كما كان تيتا. هنا في الحالة عندنا تيتا هو اثنان تيتا، هنا أيضا كاينة اثنان تيتا، دونك عندنا إكسبونسيال ديال إي في واحد الزاوية زائد إكسبونسيال إي في واحد المقدار عفوا في زاوية. إذا غيكون هذا هو اثنان كوسينوس، هنا بس تيتا غتكون اثنان تيتا اثنان تيتا، واضح؟ إذا غتساوي واحد على أربعة عامل اثنان كوس اثنان تيتا زائد اثنان. تختزل اثنان مع الأربعة هذه تبقى لنا واحد على اثنان كوس اثنان تيتا زائد واحد. إذا خلاصة أن كوس مربع تيتا كتساوي في المقام عندنا اثنان وفي البسط عندنا كوسينوس اثنان تيتا زائد واحد. وهذا هو المطلوب من المثال. طبعا بنفس الطريقة يمكننا
نوصلوا النتائج ديال ان نحسبوا كوسينوس مكعب ديال 3 او ايضا سينوس اس 4 عفوا ديال تيتا او سينوس اس 4 ديال تيتا او اي اس كاين عندنا. بطبيعه الحال كتسمى هاد العمليه اللي كنستعملوا فيها الصيغه ديال الاولير كتسمى الاخطاط ديال الصيغه العامه هي ديال كوسينوس اكس مثلا او تيتا اس ان او سينوس تيتا اس ان. هذه كتسمى عمليه الاخطاط. بطبيعه الحال غنحاولوا نديروا تمارين نخططوا فيها نديروا فيها عمليه الاخطاط ديال كوسينوس اس 3 او كوسينوس اس 4 او سينوس ديال اس 3 او سينوس اس 4. بطبيعه الحال عمليه الاخطاط كتساعدنا في ان شاء الله غتساعدنا في دراسه التكاملات وربما في يعني الحصول على الدوال الاصليه ديال بعض الدوال اللي تكون فيها كوسينوس او سينوس اس ان. عندنا ايضا فقره مهمه في الدرس اللي هي صيغه موافير. طبعا هذا حل العلماء ديال الرياضيات. كتكون هاد التعريف ديال هاد الصيغه هادي ليكون تيتا عددا حقيقيا وان عنصرا من ان. لدينا بطبيعه الحال هادو الصيغه ديال موافير كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا الكل اس ان. دونك بحال قلنا الصيغه ديال هاد العقدي اللي المعيار ديالو كيساوي 1. دونك هاد التعبير هذا كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا الكل اس ان كتساوي لنا كوسينوس ان تيتا زائد اي سينوس ان تيتا. وكنكتبوها ايضا على الشكل التالي ديال بالترميز الاسي اكسبونسيال تيتا الكل اس ان تساوي اكسبونس او او ديال اي ناقص عفوا اي ان تيتا. بطبيعه الحال كل حاجه عندها برهان وعندها السي ديالها كيفاش جات. دونك الا خدينا كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا ورفعناها اس ان. بطبيعه الحال قلنا هذا عدد عقدي اللي هو مثلا سميوه زد المعيار ديالو 1 والعمده ديالو تيتا. اذا الا كان المعيار ديالو 1 والعمده ديالو تيتا غنكتبو على الشكل الاسي التالي اكسبونسيال اي تيتا ونرفعوه اس ان. ياك كنعرفوا ان ا اس ان مثلا الكل اس ام هي ا اس ان فوا ام. بطبيعه الحال يعني خصائص او الخاصيات ديال درس القوى اللي خديناه اليبوك في الثامنه اعدادي. اذا غتكون هي اكسبونسيال اي ان تيتا. واضح؟ من بعد هذا الشكل هذا نحاولوا نرجعوه على الشكل المثلثي. اذا غتكتب على الشكل المثلثي دائما المعيار هو 1 غيكتبوه على شكل كوسينوس ان تيتا زائد اي سينوس ان تيتا. وهنا منين جات صيغه موافير بطبيعه الحال ما جيش جات من السما طاحت عليهم حطوها بطبيعه الحال اي حاجه عندها البرهان ديالها. بطبيعه الحال ناخذ شي مثال باش نطبقوا هادشي اللي خدينا. دونك مطلوب هو نبينو مثلا سينوس 2 تيتا وكوسينوس 2 تيتا اش تيساويو. اذا عندنا حسب صيغه موافير بما ان مطلوب هو كوسينوس 2 تيتا باش تبان لنا 2 خصنا ناخذ هاد ان كتساوي 2 كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا الكل اس 2 حسب صيغه موافير تكون هي كوسينوس 2 تيتا زائد اي سينوس 2 تيتا. هذه حسب صيغه موافير. من جهه اخرى عندنا هذا العدد هذا زائد اي سينوس تيتا الكل اس 2. كنعرف طبيعه الحال في الحساب العادي بطريقه هامه نحسبوه عادي كوسينوس مربع تيتا زائد 2 اي كوسينوس تيتا او نكتبو عفوا باش يبان داك التعبير اللي كنقلبوا عليه اي كوسينوس تيتا سينوس تيتا زائد دونك زائد اي مربع اللي هي ناقص 1 في سينوس مربع ديال تيتا. اذا نكتب على الشكل التالي كوسينوس مربع تيتا ناقص سينوس مربع تيتا زائد اي 2 كوسينوس تيتا سينوس تيتا. بطبيعة الحال نقارنوا هاد العدد مع العدد لانهم متساويين. ملي كيكون عددين عقديين ا زائد اي بي و ا بريم زائد اي بي بريم متساويان فذلك يعني ان ا يساوي ا بريم و بي كيساوي بي بريم. وهذه من القواعد الاساسيه اللي خديناها في بدايه الدرس ديال الاعداد العقديه. اذا
كوسينوس 2 تيتا اش غتساوي لنا؟ غتساوي لنا هادشي ناقص سينوس 2 تيتا، وهادي الجزء التخيلي سينوس 2 تيتا تساوي لنا هادشي اللي بقى هنا الجزء التخيلي 2 كوسينوس تيتا سينوس تيتا. بطبيعة الحال هادو كنا خديناهم في الدرس ديال حساب المثلثي تا هما شحال هادي. كنشكركم ونتلاقاو ان شاء الله مع الاجزاء المستقبليه من الدرس. الى اللقاء.